لترون الجحيم، أي والله لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين، فالجميع سوف يرى الجحيم عيانا، بل يمرون من فوقها فينجو منها التقي ويسقط منها الشقي. قال تعالى: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ومن العلم الذي يردع عن التكاثر العلم بالحساب والسؤال، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، هل قمتم بشكره وأديتم حق الله فيه أو كفرتم واستمتعتم به على معاصيه. وكل نعيم مسؤول عنه ومحاسب عليه، لو كان شق تمرة أو شربة ماء، فإنه لما نزلت ثم لتسألن يومئذ عن النعيم، قال الزبير رضي الله عنه: يا رسول الله، وأي النعيم نسأل عنه؟ وإنما هو الأسودان، التمر والماء. قال: أما إنه سيكون. وفي الحديث الآخر: إن أول ما يسأل عنه يوم القيامة، يعني من النعيم، أن يقال له: ألم نصح لك جسمك ونرويك من الماء البارد؟ فكل أحد يسأل عن نعيمه، هل ناله من حلاله أم لا؟ فإذا تخلص من هذا السؤال سئل سؤالا آخر: هل شكر الله عليه واستعان عليه على طاعته أم لا؟ فالأول سؤال عن سبب استخراجه، والثاني عن محل صرفه. قال صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن خمس: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه، وفيما أنفقه، وماذا عمل فيما علم.